خلونا نرحب بضيفنا النهارده دكتور عمرو الحناوي، استشاري التنميه الذاتيه والصحه النفسيه. اهلا بيك يا دكتور عمرو. اهلا بحضرتك. يعني في اسئله كتير كلها هنرصها لضيفنا الكريم اللي منور لنا الدنيا النهارده، دكتور عمرو الحناوي، وهو خبير تنميه ذاتيه. دكتور عمرو اهلا بيك وشكرا جزيلا لوجودك معانا. اهلا بحضرتك. اهلا استاذ يا دكتور، منورنا النهارده. بس انا اول سؤال، دكتور عمرو الحناوي خبير التنميه البشريه. اهلا بحضرتك يا دكتور. اهلا بيك. اهلا بالمشاهدين. شرفتنا النهارده في الاستوديو دكتور عمرو حناوي، استشاري صحه نفسيه. اهلا وسهلا بك عمرو. اهلا شرفنا منورني. اهلا بك واهلا بمشاهدي القناه. عمرو الحناوي استشاري صحه نفسيه وخبير بالعلاقات الانسانيه. الترحيب بضيفنا العزيز دكتور عمرو الحناوي، خبير التنميه البشريه. بشكر حضرتك على الحضور الطيب لبرنامجنا وانضمامك معانا في شباب اليوم النهارده، وحلقتنا عن دكتور عمرو الحناوي استشاري الصحه النفسيه. مرحبا بك يا دكتور عمرو. اهلا بيك، مشرفنا. المشاعر دايما ما هاش زمن، الاحداث بتفوت لكن المشاعر ممكن نستدعيها في اي وقت. دي النهايه كل واحد كده انا عايزه يفكر يوم صلاه العيد وهو صاحي عايز يكون انجز ايه في رمضان. ليه بتقول لك ان الطفل بياخد من سن 3 سنين ل 18 سنه 180,000 رساله سلبيه من الاب والام او اولي الامر عليه، مقابل 600 رساله ايجابيه. يعني على راي المثل كده في فيلم عندنا في مصر، بترول اسيوط بتلعب البرازيل. بنقول على نفسنا حاجات مش سليمه. الاول حاجه المكتئب ده بيبقى مش فاقد المعنى لكل شيء، فالناس عندها نوع من الهم الكبير. ولكن ده ليه تاثير عميق جدا ان هو علم التنميه الذاتيه على الفرد، عشان كده احنا بنحاول ننشره في كل الاماكن، ونقول يا جماعه لازم التنميه يبقى ليها دور. في معادله جميله قوي يعني انا انصح بيها الناس، ان المعادله لو واحد عايز يبتدي من جديد لازم يكون عنده اعتقاد ثابت وعنده موهبه وعنده دافع داخلي.